خلينا نكون واقعيين، انتم ما توقعتوا راح العب فورتنايت. انا متاكد على الاقل واحد منكم راح يكون ايه مبين ولد صغير لانه دا يلعب فورتنايت. اول شيء اسكت. ثاني شيء راح تقولون شنو هذا انستيبلزم؟ هذا حسابي القديم من زمان، هذا كان اسمي انستيبلزم. وعوفكم من الرقم مستواي، اكو هواية نكت اقدر اقولها بس ابويا مشترك عندي ما اقدر. مثل اخر فيديو اللي نشرته قلت لكم اي لعبه بيها اسلحة اذا بيها mode ال gun game لازم العبها، وقبل شوي عرفت انه فورتنايت بيها هذا ال mode فحبيت اجرب. قبل ما افوت باللعبة، اذا هذا اول مرة لك تفوت قناتي مرحبا، انا بيفالارس، محتواي متنوع كوكتيل حتى لا اني ولا مشتركيني نمل من اليوتيوب، فلا تنسى الاشتراك مع تفعيل الجرس، والى ان نلتقي مرة ثانية اعتنوا بنفسكم، مع السلامة. وخلينا نفوت باللعبة. ونسيت هذا المرحلة مال الكول اوف ديوتي اسمها نوك تاون. اول سلاح مثل العادة السكار، احلى سلاح، وبعدين شوية شوية راح يصيرين. اوه والله عبالي مات، لهذا السبب توقفت. مو مشكلة. اكو عالم ملتمين. اوه لك هذا ال shotgun، ايش قد اكره هذا ال shotgun، صار لي ساعة دفتر. وينك؟ هلو بسرعة. السلاح الثاني اسمه tommy gun، خلينا نشوف واحد ملتمين. هلو، بس هذا السلاح مو مشكلة، اللي جاي مشكلة. هذا على الأقل طيب. كان يجي ال mini gun، شنو هذا؟ شو طلقاته مثل الليزر. اوقف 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 اوقف، لك ايش قد يرالده. والله راح اموت. اكو هواي علم هنا، خبصة خبصة. ايش قد اكره هذا. هذا قبل شوية قتلني ورقص علي. هذا ال AUG راح بسرعة. هلو هلو بالمسدس. شنو هذا؟ طلع من ورا بدون معنى. هذا سلاح حلو بس شوية بطيء. دائما اركز على العالم اللي ملتهية ببعضها، هيجي اسهل. قناصة. هلو هلو هلو، ضربته بس ما مات. شوف الخبصة يا اخي، يا قناص يا اخي، صار لي ساعتين دا اضرب، اقتلوني وهذا هو. ايه يلا، عبالي مسدسات مزعجة. تعال شوف القناصات بالفورتنايت. شوف هذا bot. تعال يا لا لا لا، اوقف اوقف اوقف، لك هذا bot. اوف على راسه. تعال الثاني، واحد طلع ورايا بدون معنى بدون معنى. ال shotgun، ال shotgun قوي بس بطيء، كلش بطيء. مسدس ثاني. بس على الاقل بهاي اللعبة المسدسات شوية قوية. والله ما قتلت. هذا شاف عندي مسدس راح يجي علي. توني ستارك. هلو P90، سلاح قوي راح يروح بسرعة طبعا. scope AR او ابو الطبه. اوه راح. هلو هلو، عنده مسدس. ال shotgun. هلو سبايدر مان، عنده قناصة سبايدر مان. اعذرني. ال PKCL. شنو هذا سلاح؟ FAMAS؟ يا ابو ثلاثة. هذا جاي ينتقم مني. قعد. هلو ابو okay، بس انا مستغرب ال aim مالتي كلش قوي، ايش عجب؟ لو ملتهين easy kill. ما قتلته بس راح اقتله. هلو قناص، قناص. لك صار ساعتين هنا تموتوا. يلا. يعجبني هذا ال SMG، هذا الكاتم سهلة. لا ال shotgun مال ارنولد. M4 العادي. اي بس راح اموت. اخ ايش قد مشتاق لهذا ال AR، وهسه مو باللعبة. تعالوا لك. هلو المسدس الثاني، بس على الاقل روح بسرعة. شنو هذا ال SMG؟ هلو واقف مكانه. يلا شكرا. هذا الكلاشينكوف. ايه ايش قد قديم هذا السلاح. اخ ذكريات. هلو سبايدر مان، شلونك حبيبي؟ سبايدر مان بعده فقط نص. خطيه خطيه السبايدر مان، صار له ساعتين مع القناصه. شوف هذا ال shotgun ايش قد سخيف سخيف. شنو هذا ال bot؟ المسدس على الاقل مسدساته هنا قوية شوي. هلو اجاني معرق. هلو هلو سبايدر مان، هلو سبايدر مان، طور شوية. ايش قد اكره القناصه. تعال اخذ هذا وهذا. فزت؟ وي. يا اخي ايش قد احب هذا ال mode.